أقوى خلطة لإزالة البلغم من الرئتين والإنفلونزا والسعال من جذوره. حضري هذا العلاج الطبيعي القوي وحلي هذه المشكلة الصحية. في البداية سنقطع نصف بصلة حمراء بهذا الشكل. سنقطع أيضا 3 فصوص ثوم مقشرة وقطعة من الزنجبيل المقشر. شكرا جزيلا لك على متابعتك وتعليقك دائما على وصفاتنا. بمجرد الانتهاء من ذلك سنضع كل شيء في وعاء، ثم سنضيف حوالي 2 ملعقتين كبيرتين من زيت الزيتون، ثم سنزينه بالعسل. اخلطي المكونات جيدا واتركيها لمدة 24 ساعة. بعد فترة من الوقت يجب تناول 2 ملعقتين كبيرتين من هذا الخليط، ملعقة كبيرة صباحا قبل الإفطار وأخرى ليلا بعد ذلك أو قبل العشاء. يجب تكرار هذه العملية لمدة 3 أيام متتالية، وستلاحظين كيف ستتخلصين من كل البلغم العالق في رئتيك. لا تشاهد وترحل، أكرمنا بالصلاة على رسول الله، ولا تنسى الضغط على زر الإعجاب.